سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي عالم المرأة. الفيديو ديال اليوم غادي يكون على لي برودوي اللي فريمون جربت وكانوا نتائجهم ايجابيه. بون على بركه الله نبداو بلي جيل نيتويان. اول جيل نيتويان واللي بزاف ديال البنات غادي يكونوا كيعرفوه واللي هو ديال ايف روشي إدرا فيجيتال. بون هاد إدرا فيجيتال فريمون ما تيحرش الوجه، ما تنشفوش، وفي نفس الوقت هاد إدرا فيجيتال ديال البو نورمال اميكس، يعني من البشره الجافه المختلطه. بون كاين هاد الكوليكسيون كاينه سيبا فيجيتال، يعني على حساب البشره ديالك، وفي نفس الوقت اقتصادي ورخيص. بون ان شاء الله غادي نخلي لكم لي بري في الكونت ديال انستغرام ديالي. ان شاء الله ندوزو للثاني جيل نيتويان واللي هو سيرافي. بون هاد سيرافي فريمون كنديرو انا هذا بزاف كنديرو حينتاش هو اصلا ما فيهش الرغوه، ولكن تخلي لك وجهك بحال فيه لا كريم فريمون، ماشي تيبان لك مزيت مي بون تيبان نقي. الوغ هذا سورتو هذا من فريمون هذا كنديرو سورتو في البرد حيتاش وجهي كينشف ليا. بون كنديرو تخلي ليا بحال وجهي داير ليا اون كريم هيدراتونط فريمون سي بارفي. ندوزو للتروازيام واللي هو ديال غارنيي سكين اكتيف. هذا زوين بزاف، علاش؟ حيتاش فيه نيتويان كيف كتشوفوا، اكسفوليون وماسك. هذا كنصح به سورتو للبنات او يعني فريمون اللي كيكونوا بحال هكا مثلا مشغولات بزاف، و زعما الصراحه بحالي انا ما كنمشي لكم تنكزاله انني كل نهار ندير لي ماسك ناتوريل، نبقى نصاوب فيهم، نبقى نتسنى 20 مينوت او بيان 15 مينوت. بون هذا زوين بزاف. هذا الا بغيتيه كنيطوايان تديريه على وجهك فازك بطبيعه الحال ديريكتومون تتغسليه من وراه. الا بغيتيه اكسفوليون تديريه على وجه ناشف وتتغسليه ديريكتومون. سينو كيف قلت لكم يعني البنات اللي كيكونوا خدامات اولا اللي كيكونوا مشغولات نهار كامل كديري هذا ماسك بوندون، يعني كتخليه غير 5 دقائق على وجهك ناشف وكتغسليه من وراه. بون هذا ما تفوتوش 3 فوا بار سيمين بطبيعه الحال صراحه، ولكن صراحه ما كنستغناش عاوتاني على لي ماسك ناتورال. وهذا اللي عطاتو ليا خبيره ديال التجميل، عطاتو ليا صراحه زوين حيتاش في الاول كان فريمون وجهي عامر بالحبوب. بون عطاتني هذا ديال بو اتوندونس اكنييك. فريمون الصراحه هذا هو الثالث انا اللي جربت، فريمون سي بارفي سي بارفي فريمون. هذا الصراحه نقص ليا الحبوب وبدا تيصفي ليا الوجه، وفي نفس الوقت كيف كتشوفوا حيتاش انا دوزت غير على وجهي عطاتو ليا بور لو فيزاج، الوغ كو هنا مكتوب بور فيزاج اي كور، يعني ممكن ديري حتى للذات ديالك. maintenant on passe aux crèmes hydratantes. alors pour les crèmes hydratantes كاينه هاد الكريم بطبيعه الحال اللي تابعه للكوليكسيون ديال إدرا فيجيتال اللي وريتكم سابقا في الجيل نيتويان. هذه كريم هيدراتونط كي فريمون بارفيت. هذه كنصح اي بنت انها ديرها مثلا قبل من ليكرون توتال ولا فون ديكرون، فريمون واعره بزاف. الهيدراتاسيون ديالها كتبقى على 48 ساعه، كتبقى فريمون كيف كتشوفوا هنايا ونورمال اساج، فريمون رائعه بزاف. الوغ ندوزو الاخرى اللي فريمون تجربتها ما كانتش فريمون اللي يعني اللي بضعه شهور ولا بضعه سنوات، ولكن كانت لي سنين صراحه. ماشي انا اللي جربتها ولكن خالتي اللي جربتها، اللي هي لوريال تريبل اكتيف. هذه رائعه بزاف، جربتها خالتي الوغ كو بشرتها حساسه. صراحه كناخذ انا بزاف هذه ديال لو جور، علاش؟ باش ممكن تخرجي بها ما ديرلك والو البشره ديالك، راه رائعه فريمون. وفي نفس الوقت كنديرها حتى في الليل حيتاش بطبيعه الحال الا خديت ديال الليل راه ممكن زعما دير ليا شي حاجه في النهار الا خرجت بها. بون رائعه واخا توضاي واخا توصلي وجهك تيبقى وجهك كيبان نقي ماشي مزيت، فريمون رائعه بزاف. يعني هذه عن تجربه سنين. ندوزو الاخرى اللي
فريمون حتى هي رائعه. يعني انا كنبين لكم يعني المنتوجات اللي فريمون جربت فيا وحتى خالاتي جربوا، الوغ كو خالتي فريمون بشرتها حساسه. هادي ديال اليزابيث ايردن، هادي رائعه بزاف. هادي جو بونس سي اون مارك امريكان، يعني ماركه امريكيه رائعه بزاف بزاف فريمون. هي صراحه غاليه، كاين الغلا ديالها فريمون عندهم مفعول كبير. بون ها هي اليزابيث ايردن، هذه حتى هي تاني وحده كنجرب، وها هي خوات لي ان شاء الله غادي نشري الثالثه. دابا غادي ندوزو ان سوان كي تري هيدراتون اللي فريمون رائع، سورتو للبنات اللي عندهم لي بور ولا اللي عندهم اون بو ا توندونس اكنيك، واللي هو هذا 2 en 1 ديال ميكسا. فريمون رائع. هذا تنديرو الصراحه في الليل من ورا النيطواياج ديال وجهي، كيكون بعدا يعني بشرتي يعني مرتاحه ديك الليله، وما كنكونش دايره لها حتى شي ماسك، تندير لها غير هاد السوان تري هيدراتون ديال ميكسا، حتى هو رائع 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 جدا. دوزو دابا الكوماج اللي فريمون كندير، حتى هو تبع كيف قلت لكم الكوليكسيون ديال ايدغا فيجيتال ديال ايف روشي. هذا فريمون رائع، هاد ليكسفوليون فريمون رائع. هذا تنديرو قبل ما ندير بطبيعه الحال الجل. رائع رائع رائع. ندوزو دابا لواحد الكريم فريمون رائعه رائعه، ما عرفتش علاش انا بديت كنسميها كاع لا كريم ماجيك، واللي هي هاد لا كريم ما عرفتش غتبان لكم. ها هي سنيل ريبير كريم. هادي رائعه، كتحيد لي طاج، ماشي غنقول لكم انه كتسد لي بور 100%، ولكن كتبدا كتقلص يعني الحجم ديالهم، وكتخلي هيدراتاسيون رائعه فريمون فريمون رائعه. بون هذه حتى هي شويه غاليه، مي بون رائعه بزاف بزاف. يعني هذه حتى هي لا دوزيام، هذا هو الدوزيام برودوي اللي كندير فريمون. وفي نفس الوقت ما حدنا كنهضروا على لي كريم ديال الحلزون، غندوزو للثاني كريم ديال الحلزون، واللي هو حتى هو فريمون رائع، كريم ريجينيرونت. غادي نخلي لكم ان شاء الله كلشي غادي نخليه لكم في الانستغرام ديالي، بلي فوتو بالبروز ديالهم، زعما الايجابيات يعني كلشي حتى لي بري غادي نخليه لكم وامتى كنديرهم. الوغ حتى هذه زوينه فريمون، حتى هي فيها 3 شوز، اللي هي انا كتحيد لي طاش، كت كتبدا تسد لي بور بشويه بشويه، وفي نفس الوقت كترطب، يعني ترطيبتها رائعه بزاف بزاف. الوغ بون البنات سمحوا لي قطعت الفيديو حيت كان الاذان. بون نكملوا على بركه الله. الوغ الكريم وحده اخرى هيدراتونط، ولكن هذه متعلقه غير بالعينين، فريمون رائعه. حتى هذه كيبقى المفعول ديالها سور 24 اور كيف كتشوفوا هنايا. هي يعني ضد التجاعيد وكتحيدهم، كتحيد لي سيرن، وفي نفس الوقت كدير ليفتينغ الفاين لاينز. يعني فريمون رائعه، وصراحه جربتها رائعه رائعه بزاف. يعني كيبان حتى مفعولها يعني في كيلكو موا فريمون كيبان المفعول ديالها رائعه بزاف. كنصحكم بها فريمون رائعه. الوغ دابا غادي ندوز لي لوسيون اللي كندير، واول لوسيون اولا تونر هو هذا الوي فيرا. هذا صراحه ديال فروم نيتشر رائع هذا بزاف. هذا صراحه من كوريان بيوتي، هذا كوري صراحه رائع جدا جدا فريمون. هذا فاش كندخل من الدار كنغسل وجهي توسلا وكنديرو باش تبقى لابو فريش، صراحه رائع بزاف، وتا هو كيخلي البشره رطبه. الا بغيتوني نخلي لكم فريمون، الا بغيتو بحال هكا مثلا شي جوله في المغازان ديالهم ان شاء الله، علاش لا. ندوزو اللوسيون الاخر ديال ليدغا فيجيتال، غادي نبقاو في نفس الكوليكسيون. هذا حتى هو لوسيون كنديرو يعني بحال هاد الالوفيرا اللي يلاه شفتو دابا. صراحه هذا رائع بزاف و هيدراتون فريمون
رائع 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 فريمون. هذا كنديروه في دي كوطون ديسك وتمسح به وجهي. الوغ دابا غادي ندوزو لشي حاجه اللي جامي كنستغنى عليها سورتو ابري لي اي ماسك ولا اي دوش ولا اي حمام. هذا ما ورد رائع. هذا الصراحه خديته من مشابه في مراكش. البنات اللي بغاو لادغيس تو سلا خليو ليا دي كومونتير. وصراحه طبيعي زعما تيطحنوا لك الورد قدامك كي توصله فريمون طبيعي رائع. اولا كناخذ هذا اولا كناخذ واحد اخر من بارافارماسي. هذا صراحه اقتصادي بزاف كيف كتشوفوا بقى غير شويه. هذا جوبونس بريسك 10 موا هو عندي. هذا فريمون رائع اقتصادي وثمنه حتى هو فريمون اقتصادي رائع رائع. الوغ دابا غادي ندوزو لو سوان اللي كنت كندير سناني واللي رائع بزاف. هاد الدونتيفريس دونتيفريس ديال شاربون كيف كتشوفوا وايتنين يعني تيبيض رائع بزاف. جو بونس يمكن لعب 100 درهم ولكن غادي نتاكد وغادي نخليه لكم ان شاء الله في الانستغرام ديالي. الوغ مع لي فوتو مع يعني زعما النتائج اللي فريمون عطاني واللي هما ايجابيين. يعني هذا رائع بزاف بزاف وتبيض فريمون تبين النتيجه. يعني ماشي بحال الاخرين اللي تقول لك راه تبيض وكتبقاي ديريه وكيعطيك والو ما كيعطيك حتى شي مفعول. الوغ ولكن بلا ما نساو بطبيعه الحال لو سوان كنكملو بهاد ليستيرين رائع حتى هو فريمون il rafraîchit هذا كاع. هو تيحرق خاصك تخليه واحد 30 سكوند يعني ما تكثريش عليها باش فريمون ما تضركش للتا اي تو سلا. ولكن راه رائع بزاف. وكنكملو بلو سوان بلونشور ها هو فريمون رائع. هذا ديال 2 سمان كنت انا كنقلب على واحد ديال 5 جوغ مي بون ما لقيتوش الصراحه. قلبت عليه في دي سوبر مارشي بزاف ما لقيتش ديال 5 جوغ. مي هذا لقيتو ديال 2 سمان ولكن رائع فريمون حتى هو كيبيض. الوغ كنتمنى انكم استفدتوا من هذا الفيديو وكنت خفيفه على قلوبكم. ان شاء الله في فيديو جاي قادم. وما تنساوش البنات لي ماسك طبيعيين حتى هما عندهم فعل رائع وتيدوم اكثر واكثر. يعني هادو وي كنديرهم مره ولكن ضروري من لي ماسك طبيعيين. الا بغيتوهم ان شاء الله غادي نديرو لكم في فيديو الجاي ان شاء الله فيديو قادم ان شاء الله. وكنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وتكون خفيفه على قلوبكم. الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله.